دكتور، مرتي مريضه. ايش دعوه هيك؟ مرتك حلوه، قصدي هسه سويها زينه، استريح عيني. اقعدي حبيبتي، ارتاحي، اقعدي. هسه تصيرين زينة حبيبتي. اطلع برا. دكتور، شلون اطلع برا غير ويا مرتي؟ انت تعرف بالطيب؟ لا والله ما اعرف. اذا ما تعرف بالطب اطلع برا. دكتور، ترى بطني تاذيني. اي مو انا اشوف بطنك من هنا. شنو يا دكتور جاي يسوي؟ انت تعرف بالطيب؟ لا والله ما اعرف بالطب. اذا ما تعرف بالطب اطلع برا. ممكن بوسه؟ شنو؟ قصد رجلك دفع فلوسه؟ الباص؟ اي دفعه. قوم رقصي لي. شنو ارقص لك؟ اي مو حتى شخص المرض، اشوف شني ما شني. قوم رقصي يلا. شنو هاي؟ شنو هاي الفضيحة؟ دكتور، شنو هاي؟ اس ولا كلام، انت تعرف بالطب؟ الله اكبر، ما اعرف. اذا ما تعرف بالطب تفضل اطلع برا عزيزي. انا لقيت لك العلاج مالتك، طنقيه. شنو؟ قصدي طلقيه واخذيني تصيرين زينة وبعد حتى ما تتمرضين. الله اكبر دكتور، جايبها عالجها تريد تطلقها؟ انت تعرف بالطيب؟ انشب، ما اعرف بالطب. كوش ايش قد زواحف.